أهلا وسهلا بكم الأخوات الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وأموركم كاملة على خير. اليوم جيتكم فيديو جديد، خريجة معايا لحديقة الحيوانات ديال مدينة الرباط. قلت نشاركها معكم باش تشوفوا تنتوما الجمالية ديال حديقة الحيوانات والطبيعة اللي فيها. بالنسبة لي عند الوليدات فهذا النهار غيكون ممتع بالنسبة لي. خليكم مع الفيديو باش تشوفوا تنتوما بعويناتكم. اجي. هذه هي الدخلة ديالتها، ندخلو ان شاء الله لداخل نصورو حاجة بحاجة. ولا لا ولي اكتشف معاكم هاد البلاصة شنو فيها. غير هذا. هنا كاين القرودة، ها هو واحد قريد. سبحان الله قاسكم نقل خوها ولا هذه سينيورا قصيرة اللي كتكون في ماشي غزالة هذه هذا الأيد بالعربية الأروي. أروي. المهم ها هو تكين جالسين تراحوا دابا. سبحان الله. موفرين لهم بلاصة فين كي لا ما ندخلوش.
بلاتي نصورك انت احمد، بلاتي ندير لك التصوير. هادو معلومات عليه. ها هو هذا هو الحيوان. انا دخلنا هنا وين؟ بلاتي بلاتي عافاكم واحد الدقيقة. كيتشمشوا بالك كيتشمشوا. شو سخاني فينا سوما كيف خليني شو احمد بابا خدي إفريقية، مناطق القاهرة. أجي أحمد. شفتوه مسكين طالع عليه الدم كيشوف ليه معلومات عليه. صغير كيعيش مدة الحياة، كيعيش 20-25 سنة. الحالة فيه زعما قريب التغذية 17 كيلو ماكسيموم حاجة كيلو. هادو معلومات عليه. وين هذا سميتو أبو عدس باللغة العربية. أداكس، مكتوبة أداكس. كندير فيديو. سميتو أبو عدس. هذا جالسين مرتاحين. تلخر
نوريكم معلومات عليه. الاسم ديالو ابو عدس. دابا حنا غاديين هنايا غنشوفوا ان شاء الله وحيد القرن، اسد الاطلس، الزرافه والفيل والبابون والكلب الافريقي. ديال نصور لكم شويه الطبيعه. شجر البلوط الفلفيني، يمكن انواع الاشجار وبزاف. غندورو من هنا عند وحيد القرن واسد الاطلس وزرافة الفيل. غندورو عندهم من هنا نشوفهم ان شاء الله. هما كاين الغزال. هذه غزال دوركاس. انا معلومات عليها اللي مهتم بالمعلومات. هاي ندير لكم الصوت باش تشوفوها. فوق كاين مازال نشوفهم من الفوق الجمال. شوية بشوية تتشوف. يوم السبت عامر الحديقة. هذه المها العربية، هما معلومات عليها. مهدد بالانقراض. كاتب مهدد، كيعيش 20 سنة، كيفوت 90 كيلوغرام، عاشب، مدة الحمل كتكون 8 شهور 9 شهور. ها هي كاين غير جوج هنايا. في واحد اللون تبارك الله ما شاء الله غزال. سبحان الله. حاطين بيض ناعم. معلومات على بيض ناعم. شي قال لك الوزن بين البيضة فيها من 1.1 حتى 1.8، أي ما يعادل 25 إلى 30 مرة وزن بيضة الدجاجة. فترة الحضانة 48 حتى 47 يوم،
21 يوم لبيض الدجاجة مقارنة مع الدجاجة. ذكر وأنثى نعامة يتناوبان على حضن البيض. سبحان الله، شوف الأنثى كتحضنها بالنهار والذكر كيحضنها كيجلس عليها بالليل. لون الريش ذكر النعامة أسود ورمادي عند الأنثى. كاين فرق بين الأنثى والذكر. دابا جينا لهذا الحيوان سميتو الشيهم. هادو معلومات عليه. هو هذا غتشوفوه تعرفوه. معرفتش شنو كنسميوه الدارجة. شوف كيبقى كيلوح داك الشوك ديالو. ناعسين دابا مسكين. Ils ont pas d'eau, ils ont rien les pauvres, ils sont là au milieu des pierres. Bah si, ils ont de l'eau là-bas quand il y a Un espace réduit. هذا ثعلب الصحراء. ثعلب هاي معلومات عليه. هو داير له بلاصتو، كيبانش مخبي فشي بلاصه. راه الفوق صغيور. غندير لك شتو فينا هو متكي. هذا ثعلب اخر. داك الثعلب ثعلب الصحراء، وهذا الثعلب كاتبين عليه ثعلب. شوفوا مبانش ليا انا باش نصور لكم. ما شفتوش بلاش نقلب عليه. راه الفوق ناعسين دابا دايرين القيلوله. هو في الناس هاد الوقيته هادي هما تغداو الناس. اش نضرب زيد راه نضرب ما هو عرا واحد العين شويه. واحد اخر هنا. لا عارفين دابا دابا حنا غاديين لملك الغابة، الأسد الأبيض. ملك الغابة. نوريكم اكتشفوا معكم تا أنا أول مرة غنشوفه. ناعسين دابا دايرين القيلولة. كيبانش مزيان، كنا ناض نشوفوه. واش كيبان؟ Mets tes pieds là-dessus. Ils dorment, ça. Mets ton pied là. Mets ton pied. Ouais. On me demande pas de te porter, je vais. هو ناس هو ما يتحرك وعيان. Non mais laisse, tu peux pas. Fais gaffe, viens-toi. ما تخلعش. لازم عندك ما يقدرش يجي من القرى اللي عندك. غادي كاكاس. دي غزال المهر.
يا دابا كياكلوا سبحان الله كيتكاو، كتلقاهم فهاد الوقيته اغلبيتهم مرتاحين. هذه هي الحديقه الشجيرات، فيها الطبيعه زوينه تدوز فيها النهار. كيحطوا حتى انواع الاشجار بحال هنا، هذا الاركان، دايرين شجره هنا ديال الاركان. ها هو شجر الاركان كيف تيكون. هذا سميتو تاني مها حسامي، لا مها حسامي، شي نوع ديال نوع من انواع. هاهما شحال صغيورين فنيونين مساكن. سبحان الله العظيم، حيوانات براءة كيبانو. كياكلوا مساكن. هما صغيورين. هذا وحيد القرن. هما المعلومات عليه: الوزن من 1 طن ونص حتى 4 طن. تبارك الله، عنده واحد الحجم كبير ما شاء الله. انا ما عمرني ما شفتو، ملي شفتو هو كياكل باقي كي نمشي نقربو. ماما زوج، ماما زوج، ماما. جوج ولدي. انت نص 3 كبير بزاف ياك. هاتي ديو كاكا كبيرة. ويه شنو العيد؟ ويه هضره. اليوم العيد. يلا اجي معي. Lo estoy grabando. ese ماشي هذاك. شتو اللي فيه كولور بلانكو ونيغرو. شي بيض وكحل. لا مو مخبي. خبي. هذا القاموس هنا ياك. هذا هو القاموس اللي ها هو. مفرين ليهم بعدا كل شيء. شتي مشينا صوية تعالى وقلبني. ورني ديري ليه هذا. ناخذ معلومات على الحمار الوحشي. اجي احمد. هما معلومات عليه. ندير لهم بحيرة. سي شفتو باتو.
نقولوا هادهم ولا بغاو يعطيوهم نديهم. ما هو كاين تراب راه هو الاسد راه وخرج. لا ولدي كانوا في المونو والباتوس. اجي احمد. دخلتي جيت صورت شي صورة سايرة شوية. نمشي نعنقه. بغيتي انت تصيفطني، بغيتي تصيفطني بلا دفين. هوريه غنطنقيتها هوري كيديروا لهم هكا يصاوبوا لهم. خالد من اللبوءة. هذه بلاصة أسد الأطلس اللي كاينين اللبوءات ناعسين. نقربهم شوية مسكين تراحوا دابا. دابا هنا واضحة. مسكينة دير إلا الماكلة الفوق معلقة. تقدر تحمي راسها. هي شحال طويلة. كيفاش كتجلس هادي؟ هنايا كاين هنايا النمر لاني ناس واكلوا ناس. كاين كيبان فينو. لا
ها نقلب. هذيك سيغوانيا. شوف عقيلة هيا نقرا هيا هون. داخله لداخل. هذيك الشجرة راه كيبان لك حاجة. شنو عقيلة. انا نوريها لك، بغيت نصور ونوريها لك. هاد الاربول فيردي راه هو في الاربول فيردي. arriba هاو احمد شوف الفوق هنا. ها انت هاو شوف اللي شي راه فيه. راه هيا شتي. واحد عشان تحكي لك. شتي. داخل. اجي نمشيو كاملين. اجي احمد. ليه هنا واحد القهيوة يبغى يجلس ياكل هنايا. اجي ماما اجي. لا تنسالي ونوريك كلشي. نلعب شي شوية. اسكت. اسكت احمد شويه. شو الناس كلشي ساكت. كلشي ساكت. شوفي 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 شو كيفاش كيمشط الريش ديالو ولا ما كينقيه. واش كيدير؟ شوف واش كيدير. شوفي صورتي شوفي بلاتي. هاكس هاتساوي. بنان كيحل ما ياكل باش منالوش ماكل.
مريم كيجر علاش الله علاش يقول لك ممنوع كتقرب ليه كتستفز. ما تعطيوش يديكم عندك اللي قرات الدنيا ولا من اخر بدي يديك حيت يدو طويله هذا صافي يدو ديك الضفه خطر يشد لي يديه خبط مزيان هذوك ويجوا وكيخفيه شي غادي تعاود خفيف كيجر دغيا لما تدخل شو لا جلسي جالس وياه شو الجلسه اللي جالس شو شي فيديو هذا لا جالس واش كاين واش كاين دغ مسكه ولا اش كاين اش يدير ندغ عنده النيبان شفتي تتمشي بكي زعما صورتي كم ما كدوا كيشوف كيقول لك احمد هذيك الجلسه ديالها كنا تسول شوف كيدير مسكه ولا شي بحال كاينطق شي حاجه بوبو مريم شوفي هذاك اللي جالس شو هذا تقرص ها هو كيتحرك هذاك وقيلا باه احمد ما تعطيه والو لا لا احمد لا راه كينقص هذيك بغات تعطيه ومشى عندها داكشي علاش ما شوفها بغات تمد ليه شي حاجه يجي كيديده حبيبه عندك احمد راه جا اكثر عنده ايه هضرت معاك بغى ياخذ من داك ما لقاش كيف يدير حيت بعيده لا منين ضربتيني قال لها ما صدقش غادي نرميك عنده نرميك عنده تتقلب ولي تتقلب نعطيك قلب على ريحه الماكله شم هادشي بعد منين تخرج سميتو البري اه